هذا الجهاز إذا بيعلى الصوت فوق مستوى معين بصير يزمر. هذا بينفع بغرف النوم إذا في حدا بيشخور، أو إذا في ناس هيك، أو إذا في ناس صوتهم عالي. وطبعا له طبعا له الواحد يتحكم بحساسيته. فهلا هو طبعا هو هلا عم بلقط صوتي، وكل ما يعلى صوتي فوق مستوى معين بيصفر. الو، الو.